كلهم هيك، كلهم هيك، من الصبح لسه يجون وغالي وغالي، تو سعره ظل الثاني عمي. رويزه يا اخي، اليوم السوق كله تعبان ولا لقيت لي تليفون بيه خير. قلت لك هذا الولد اخير شيء، بعد ما نلقى نروح للبيت، شو نسوي؟ السلام عليكم خالي. السلام. شلونك؟ زين؟ حياكم الله، 100 هلا. خلاص، تليفون للبيع؟ اي اخوي، هذا للبيع. لا، شنو هذا؟ 12؟ هذا 12 Pro، يستخدم، صار له اسبوع اشتريته وما اعرف الايفونات، اريد ابيعه. بس الظاهر طاح من طيحوا الجهال وكسروا بس. شنو هذا؟ الظهر فلش هذا. اي بس هذا. والله خالف، فتحنا الرمز. تفضل عزيز. وش تليفون هذا؟ لا مرتضى. هذا التليفون بيه جيميل، جيميل كل شيء بيه، صور والبرامج. إيه. يلا قلبي.